قال سهل بن سعد رضي الله عنه: ما كان لعلي اسم أحب إليه من أبي تراب، وإن كان ليفرح به إذا دعي بها، وما سماه أبو تراب إلا النبي صلى الله عليه وسلم. متفق عليه. كان في حجر رسول الله صلى الله عليه وسلم قبل الإسلام، فتربى في بيته وبادر إلى الإسلام وهو دون 10 سنين. وكان أهل مكة يضعون عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ودائعهم لما يعلمون من صدقه وأمانته. فلما أراد النبي صلى الله عليه وسلم أن يهاجر، أمر علي رضي الله عنه أن يتخلف عنه بمكة حتى يؤدي عنه الودائع التي كانت عنده للناس. فلما أداها هاجر رضي الله عنه إلى المدينة، وزوجه النبي صلى الله عليه وسلم ابنته فاطمة رضي الله عنها، وأعانه في جهازها. شهد له النبي صلى الله عليه وسلم بالجنة أكثر من مرة، وأخبر أنه من الشهداء، وأنه يحب الله ورسوله ويحبه الله ورسوله. وكل مؤمن تبع النبي صلى الله عليه وسلم فهو منه، كما قال الخليل عليه السلام: فمن تبعني فإنه مني. وتأكيدا لإيمان علي رضي الله عنه، قال له النبي عليه الصلاة والسلام: أنت مني وأنا منك. رواه البخاري. والمؤمنون يتولون الله ورسوله الموالاة المضادة للمعاداة. وأخبر النبي صلى الله عليه وسلم أن عليا من المؤمنين الذين يتولون المؤمنين ويتولونه، فقال: من كنت مولاه فعلي مولاه. رواه الترمذي. قال شيخ الإسلام رحمه الله: في هذا الحديث إثبات إيمان علي في الباطن. ولما نزل قوله سبحانه: فقل تعالوا ندعو أبناءنا وأبناءكم، دعا رسول الله صلى الله عليه وسلم عليا وفاطمة وحسنا وحسينا، وقال: اللهم هؤلاء أهلي. رواه مسلم. حبه علامة إيمان، وبغضه علامة نفاق. قال علي رضي الله عنه: والذي فلق الحبة وبرأ النسمة، إنه لعهد النبي الأمي صلى الله عليه وسلم إلي، ألا يحبني إلا مؤمن، ولا يبغضني إلا منافق. رواه مسلم. وهذا نظير قول الرسول صلى الله عليه وسلم: الأنصار